السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيتما ديستما أيتما الفنانين ديستما الفنانات، مرحبا بكم. الحلقة نغصن إن شاء الله أدقيس نكتي يوم نزور مقورني كان عالمي تي والله ربي صرحمت وليقا مغربي يقا دزايري يقا نتا يقا القبايل ني يمازيغ نتسنى سنتين القبايل يقا مازيغ يتوساغ العالم كله. حتى كان الفنان يدير استينتني يدير كنا نتين يدر نتين يدير هادي كاع يا الفنان مقورني كان عالمي سنت العالم كله السن يديران سؤال تمازيغ كاسي تغني نتا علي سواء فرونسي سواء لونجلي سواء تعرض كل سواء اللغات، ولكن يوم زلالين نتمازيغت اللي غيموت مسكين تي ربي يسرحمت. من بين هاد الاغاني هاد اللي يسجل لي العدد الاغاني وهاتي ومزنت الدراري الجزائريين نيتا سباد الناس الكلمات راه نتني استعربت او مزنت الغربيين ولا نتني دارت الاغنيه المشهوره العالميه اللي بها دار 6 شهر عالميه كان افافاي نوفا ديسكا دي توسناغ العالم كله تسنت مدن وين يداير النايقه الجزائريه اغنيت تمازيغت. الأغنية هاد رست تغنين إمازيغ ولا عرب ولا العالمين رست تغنين الجزائريين النيت نتنير سواين تاع عرب تغنين ديسكان. الأغنية هاد ضربنا ختني بدوكان هناك ودينا نسماني من المقامات غاتو العبد من لي زاكور كيسي لا انا شكون تعتمد في لي زاكور هاتي كان ضروري ونير انا الجيتاريست اللي ريت تلعب لي زاكور عندي ينقص لان السولو نتا يقوي اللوطار البانجو، اما الجيتار يغتير الجيتاريست يقان حقيقي تعاود السولو تلعب لي زاكور هو انا كان جيتاريست لان لا جيتار نتات والتوس كانت في الدبزود واللوطار وهو الجيتار نتا نتنزل الوظيفه نس وحدات. ومن بعد ان جيتاريست يخص يتلعب لي زاكور ضروري يتلعب لي زاكور عاد يتلعب السولو يتلعب لي سولو ليبر يما الريح نتا مقرضاتي ارتيكات البانجو ولا لوطار هكات الريح ومقرض. على اي حال ان نوريس الاغنيه هاد افافاي نوفا ارتكوانت سيدي غربا قمي مساويه غربيه بعدا مساويه غربيه غمس الجيتار لوطرا يزداد كله اسمها سمي تالي ستين تبعان لا دوزيام اسمها سي لا تروازيام اسمها الصول لا كاتريام اسمها صري لا سانكيام اسمها صلا لا سيزيام تلقى مينيت تلقى الجواب البروميان مي اثنين تلقى لا سيزيام كانت تلقى المساوية الغربية بيقال الفرق جلس المساوية العادية سنة لوثرة تاني يزدار ضربت شوية نتني غمس المساوية نسنت سان دومي طون نورمالمون غادي ربي غير هاد نول الدوزيام نسي هتريكدو ورسو ليكسي يغنو البريميان ليغان ريكفا، ولكن يقدر غير كان عادي ورد غير في لي زاكور ورتو فيه تلعب لي زاكور تلعبتوني يعني بشنين كانت كانت الدراري نستديو غير تلعب لي زاكور المساويين عاديه، ولكن غير كان عتولي سي با زاكور غير كان غني تيختن يعني ولي البروفيسيونيل ولي لانه الكيسوسي دو نصاف انك هاتني اما لاكور نتا يطف شروط نص ما قال لاكور بعدا لاكور هو دمونت من نوت النوطات ولكن ما النوطات ها غير باش هكا تسيدو ظنك اوهو ارطمس النوطه اللي زوارن غير اللي اختار لي موتيل تاع سكرت لاكور انتهت الطمس هو الاول ارس زيت لا تيرس ما قال لا تيرس الثالثه زد غير النوطه زوار اللي اختار سكرت لاكور قالت الرقم واحد. اذا ارنسو صدادنا في الرقم واحد
نتا صداد نغويستين في الرقم 3 ماشي الرقم 2، يعني الثالث على تيرس. الرقم 1 الرقم 3 لا كانت قالت الخامسة. إذا صداد نك 1 3 5 تنسيان الدور. هانا الناكور جوست اللي قدام يايران ولا وانا يران جوست. اما كاسوسيدو ظنك غير كان هالناكور هاتي غير هاتي غير تجليد كي لا تجلد ويا عباد الله يضني ولا نتني، لكن هاتي ماشي معقول. سي راجعة الاموراتنك. على اي حال نوريس الاغنية المرحوم ايدار ابا فاينوفا. الأغنية سي سامبل قيس كرا لي زاكورا قيس إلا غتبدو على مس لاكور زوار لي قالت لي عرفتي لي ان بتي سولو قالت سول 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 لا سي لا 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 سول فا مي غي لا نوت فا غيد اشكون فا تلغى تغيها الفا، ولكن خصها تلقى الفا نغي مي قال الفا دغي تلقى الفا دياز. النوطة ديما يغتزود سيان دومي طون ديال الكاز تسمى تلقى دياز غير هاد الفا هادي تزيد تغي تلقى فا دياز. يتنقص سيان الكاز تلقى فا بيمول عادي تلقى بيكار تانولي لي فين الدياز ولا البيمول. غير يغنى الفا هنا نصرف الفا دياز كل ليله غديس كتغلو من الاولى للفا نقيس الفا دياز يغنصور الفا هان الفا دياز نقصد. اذا لنا صول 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 سي لا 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 صول فا هان فا دياز فا مي غي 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 صول فا صول فا هان فا دياز غي صول فا صول فا مي صول فا غي مي. كذلك سولو زوارني غيبدو التيلي يتدخل غيد تلقى انت تبدو لا جيتار قبل تبدو النوطيات تلقى مي صول سي مي صول سي مي غي مي مي صول سي مي غي مي مي صول مي غي مي مي صول سي مي غي مي ارزي تجاوز سلاكور مي غير غيبدو لو الشون
ابا باين فا الغيتي الصول ابا باين فا مي ابا صول صول ابا صول صول مي صول مي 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 غي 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 لا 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 صول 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 لا سي لا صول فا مي غي sol fa mi ré sol fa sol fa mi sol fa ré mi la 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 sol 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 la ré ré sol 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 كاسنا الغربي انت ما قسي كان الحلاوه الطمسيه لاكور قسيت الجمله ولا حتى سنات غير لاكور حتى دي ستموت انت تسرح اللي تنسو قرنك تيتكات الهواء سلوطرتوه الجيتار غي كان ميتيس كارنتات ماشي اللي تنسو قرنك تتبعات غير اللي سكر اللوطار الجيتار غي كان ميتيكا وخاصة العالم هذا الغربي العالم الغربي النوطاتهم مقردر تنتينهم مقرد وحدات الآلة تاتني يعني مزاس الزاكور يعني مزاس البيس يعني مزل الفون المهم وحتى انا رديت تونا غير الريح حتى الجواق نيت التفت يد الآلة تونا الصوت غير الكمانجات العود يتونا وحدو الصوت ما الكمانجات في السندر سكا غير كلي سكا الرباب ارديك من الشو عاد هادي تجاوبن باش ايليا الصفا ديال النقا الوقت اللي خدمت ووال غنسولي ووال ما غيكات الآلة اريسا والوال خلطنا هاد ولا سول هكا الوقت يغيد ولا غي على اي حال الاغنيه هاد المرحوم يدير هادي توسان تفولكي بزاف يقوت غمازيغ ضروري الاغنيه دايس نسن خاص نتلعب ولا نكني افلاس نترحم غير نترحم في الوالدين غير لجميع المسلمين والسلام عليكم ورحمه الله.